سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير البنات. غنوجد معكم هذا البريوش اللي كيجي خفيف، كيجي زوين بزاف، كيجي قطني من داخل. خديت نص الحليب اللي دفيته واحد شوية، نزيد جوج معالق ديال الزيت، واحد 3 معالق ديال السكر سنيده، الملحة، معلقه ديال خميره فورية، كنخلطهم مزيان. زدت عليهم بيضة البنات كاملة، هنا زدت خميره الحلويات وفاني، وكنخلط مكونات واحد المعلقة ديال الزبدة بدرجة المطبخ البنات تكون خارجه من الثلاجة. هنا زدت الطحينه البنات اللي كنجمع به العجين، تخلط المكونات مزيان، عاد زدت الطحينه البنات. هنا صافي كندير الطحين وكنحيد داك الخلاط وكنبدا ندير يدي ديال البنات ونبدا نجمع العجين. العجينة ما نقصوش بزاف البنات، درتها في سطح الامان، درتها واحد شوية البنات وشوفوها كتلتصق، يعني ما قاصحاش بزاف. هنا درت ليها واحد شوية الزيت البنات ودهنتها، ديتها وشتها ودرتها في اناء وخليتها حتى اختمرت وضاعف الحجم ديالها. حيدتها كنديرها ونجيبها بهذا الشكل، كندير كويرات صغيورين الحجم ديالهم البنات، كنقطعهم الحجم ديالهم صغيورين، وكندير فيهم الشوكولاط من الوسط. وهنا كنغطيهم ونخليهم حتى كيختمروا. بعد ما اختمروا ثاني كنجيب الصفا ديال البيض، درت فيه قطرات من الخل، كندهن ليه من الوجه ديالهم بالبيض، وكنرشو باللوز effilé ولا رشوهم بالجنجلان باش ما كتبغيو البنات. انا رشيتهم باللوز effilé ودخلتهم يطيبوا من التحت. بعد ما طابوا كنهبطهم يتحمروا، كيجيو على هذا الشكل، كيجيو قطنيين زوينين بزاف البنات، خفافين.